نايم. انا؟ طعمني الله شوفك نايم. انا لا. شغل. ايه امرك. شو هاد؟ شو هاد؟ الله يعطي شيطانك عافية، هذا الشغل؟ نايم نايم نايم. ان شاء الله اشوفك نايم، ان شاء الله اشوفك نايم. ليش تأخرتوا على الاوردرات يا شباب؟ الدنيا تمام عندي معلم. كله تمام؟ تمام تمام. بسرعة على الاوردرات. شنو اصلي لسه يا شباب؟ شو هدول الطباعة بيعملوا هون؟ يخرب بيتك شو هاد؟ هذا المدير ما عم يخلينا نعرف ننام، ما عم يريحني، وين ما عم روح عم يطلع لي. والله هلكني، بس تعرف شو؟ لقيتها. شو هي؟ الله يا رب، بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله عليك، برافو عليك، الله يعطيك العافية. اسمعوا الكلمة. الله عليكم، بتبيضوا الوش، الله يعطيكم العافية يا حبايبي. شو بدك تساوي؟ هي الدنيا صعبة. والله هلكاني وماني، يا أنا ظالمهم يا هن ظالميني، بس هالمرة رح زبطها معهم، زبط لهم راتبهم. الله يعطينا العافية.